معكم الاخوان، معكم عماد نون ستوب. اليوم رجعنا لكم اليوم في فيديو جديد. غادي نهضروا على كيفاش ديباني راسك وانت مسافر. شديتي طريق طويله من بين مدينه ومدينه، غادي تسافر فوق 100 كيلومتر، فوق 80، فوق 120، فوق 160. عندك غتسافر طريق طويله، خرجتي من الدار، شنو هما الادوات اللي خصك دير وشنو المعلومات اللي خصك تعرف قبل ما تسافر. كما ديما اللي مازال ما اشتركش في القناه يدخل عندنا القناه ويشترك، دير ابوني، بارطاج وجيم. وإلا عجبكم المحتوى ما تبخلوش علينا بجيم وابوني. كما قلنا شنو قبل ما تسافر، شنو هما الحوايج اللي خصك دير، شنو هما الادوات اللي خصهم يكونوا معاك قبل ما تسافر. تبع معايا مزيان. اول حاجه خصك ديرها، خاصك تفكر بان اول مره غادي تخرج، غادي تسافر، خاص ضروري يكون عندك، خاصك باش ديباني راسك راه ضروري دير واحد الحاجه في راسك، بان ممكن يوقع لك اونبان، يوقع لك في الطريق، يوقع لك بزاف ديال الحوايج. الله لا قدر الله، يعني الطريق طويله، انت كضرب مسافه، كتلقى الطريق خاويه، شكون اللي غادي ديبانيك، شكون اللي غيهزك ولا شكون اللي غيديك. باش تبقى جالس النهار كامل وانت تقد ديباني راسك ابسط الحوايج، علاش تبقى جالس؟ الاحسن يكون عندك الادوات ديالك باش غديباني، ودير ديما في راسك بان ممكن يوقع اي مشكل لا قدر الله. واخا الواحد كيتوكل على الله، ولكن ضروري يتحزم ويترزم بهاد الادوات هادو اللي غنذكر لكم من الاول حتى الاخر. اول حاجه ضروري خص تكون عندك البومبا ديال النفس. بومبا ماشي ضروري تكون عندك هاد البومبا هادي بالذات، ولكن كاين البومبا مولات اليدين، كاين الصغيره، كاين القصيره، كاين بزاف ديال البومبا اللي تقدر دير. ضروري عارف راسك بان ممكن يوقع لك كروفي، ممكن تفشل لك الرويضه، ينقص لها النفس، بزاف ديال الحوايج. لذا ضروري تكون عندك البومبا. وثاني حاجه ضروري يكون عندك تيوبليس. عمرك ما تسافر بالشامبرير، ضروري يكون عندك تيوبليس. بنو تيوبليس، ما ديرش شامبرير الا كنتي مسافر، ما ديرش شامبرير. من الاحسن يكون عندك تيوبليس. تكروفا وقع فيه شي حاجه كينقص ولكن ما كيتفش ولا شي حاجه يقد يخليك اونبا، من الاحسن يكون عندك تيوبليس. دي معاك بومبا، تيوبليس. ثاني حاجه ضروري يكون عندك سوارت كنوصيكم انا 0 10 13 17 وكلامونيت، بنس، طورنوفيس بلا وميريكان. ضروري يكون عندك هاد السوارت هادو. ممكن ترخ في الرويضه، ممكن يطير شي فيس، ممكن يتحل الفورج، ممكن بزاف ديال ممكن بولونات بزاف في الموطور. ديما ضروري يكون عندك السوارت. راه كتباع بوشيطه كيكون فيها تخرميس كامل، فيها كلامونيت صغيره، فيها طورنوفيس صغير، فيها داكشي كلشي صغير. لذا من الواجب يكون عندك في الموطور ديالك هاد السوارت هادو. ضروري تحزم بهم وتسلح بهم الا وقع شي ديفو ولا وقع شي مشكل، ديما كتلقاك واجد. ولكن ضروري خصك تعرف تخدم بهم، تحلك هذا ولا تحلك هذا. ضروري خصك تعرف فين غتخدمهم، في شكون السيروس 10، شكون ضروري من هنا لقدام. خصك تعرف بان هذا بولون 13 وهذا بولون 10، هذا كيخدم هنا، هذا كيخدم هنا. ضروري خصك تكون عندك هاد الفكره هادي. ميمكنش غير تهز السوارت وتقول انا غادي الا وقعت شي حاجه غادي ندير بحال راسي. ثالث حاجه السماطه، كوليات. ضروري خصك يكون عندك هاد الكوليات هادو، ديما ديهم معاك، ساهلين دغيا كيتهزوا، دغيا كيتسطروا، تقدر ديرهم تربطهم، ما كاينش مشكل. ديما يكون عندك كوليات معاك في الموطور او السلك. اللي ما بغاش يدير كوليات يدير مع السلك هو فكاك المحايل. ديما يكون عندك السلك، تقسم شي حاجه، تحيد شي حاجه من بلاصتها، ما عندك كيدير ديبانيها، الصمطه، زير ولا السلك. ضروري يكون عندك هاد الحوايج هادو. عقل. الحاجه الرابعه الكابليات. ضروري يكون عندك كابليات، ديهم معاك كابلي ديال الفران، ديال الكسيراتور وديال لامبرياج. ممكن يتقطع، راه كاين شحال من واحد كيتقطع له كابلي، ضروري كيتقطع ديال الكسيراتور. اكثر كاين في الموطور اي موطور فيه كابلي ديال الكسيراتور، ضروري يكون معاك كابلي ديال الكسيراتور. عندك فران كابل غزد معاك فران كابل، عندك امبرياج غزد معاك امبرياج. هاد الحوايج هادو ما تغفلوش عليهم، ضروري الكابل يكون عندك في الجيب. خامس حاجه هاد اللعبه هادي ضروري خصها تكون عندك هذا قفل ديال السلسله. ضروري خصو يكون عندك قفل ديال السلسله. شحال من واحد كتقطع له السلسله في الطريق، قود الزياره، قود العياد السلسله كتطرطق من هاد البياسه هادي ضروري خصها تكون عندك. الدراري صمتوا معايا مزيان، ديما يكونوا معاك هاد الحوايج هادو
وبالاخص هادي ضروري تقطع ديك السلسله ديبانيها بعد قبل ديال السلسله يكون معاك ديما. سادس حاجه دي معاك سكوتش وكولا سبيسيال. فهمتي سكوتش وكولا سبيسيال، هاد الحوايج هادو صغار ولكن يقدروا شحال من حاجه. سكوتش وكولا سبيسيال ساهل باينه. الضو ممكن تحرق لك البوله. ستوب ماشي مشكل، سينياس ماشي مشكل، ولكن الفار خاص ضروري الضو ديال الفار خاص يكون عندك بوله اما هادي ولا هاشكات ولا الصغيره ديال 110 كل واحد شنو كيخدم. من الاحسن تكون عندك بوله ديما حطها معاك سوحه. ثاني الضو حتى هو ضروري يكون عندك، تكون غادي بالليل لا قدر الله تكون غادي بالليل ديما الضو يكون عندك في الجيب ديما. بوله ديال الفار تكون عندك في الجيب. السينيالات ولا ستوب ماشي مشكل، ولكن هذه هي اللي مهمه بزاف. اخر حاجه في هذا الفيديو هذا، وصلنا لاخر حاجه في هذا الفيديو، هي قرعه ديال ليترو ولا 2 لترو ولا 3 لترو. خاص تكون ضروري عندك ديال ليسانس، خاص يكون عندك ضروري في الموتور، تكون عندك في الشكاره ديالك. ما عرفتش شنو غيوقع من هنا لقدام، بومبا بعيده تسرق لك ليسانس كان كيقطر ما ديتيهاش فيه لقيتي ليسانس خاوي. ضروري يكون عندك واحد لترو ولا 2 لترو، تكون عندك في وسط الشكاره ديباني بها راسك، ما تبقاش حابس، ما تبقاش جالس. شد ليسانس وركب في الموتور. وصلنا لنهاية ديال الفيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا مزيان بهاد المعلومات هادو كاملين، وان شاء الله تنفعكم في الطريق. وإلا كان عندكم شي معلومات زايده ولا شي حاجه كنتو فتو دوزتو ديبانيتو بها راسكم ما قلناش في هاد الفيديو هذا، نتمنى تحطوه في كومونتير هذا. ونتمنى يعجبكم الفيديو. كما ديما عماد نون ستوب، ابوني، بارطاج، جيم. سلام.